السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة المتواضعة. معكم دكتور أحمد معوض، وإن شاء الله نكون مع بعض الفترة دي في مراجعة منهج الفيزيكس للصف الثالث الثانوي تجريبي، وهنشتغل مع بعض في حل كتاب Questions Bank and Physics Exams للمعاصر، واللي هنبدأ مع بعض إن شاء الله من أول المراجعات على كل السيكشنز، وبعد كده هندخل على المودلز اكزام ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. First question. The opposite graph represents the relation between the power which is consumed in a conductor and square electric current intensity I square that passes through that conductor. Then the resistance of the conductor equals. نشوف الريليشن الأساسية بتاعتنا. مبدئيا أنا دلوقتي عندي relation between الباور والاي سكوير، فكنا بنقول power equal I square R، ومنها يبقى ال R هتبقى equal power over I square اللي هو السلوب بتاع الريليشن اللي معانا، ومنها نشوف ال R بتاعتنا هتبقى equal 100. تختار 2 points، وليكن هنختار البوينت دي والبوينت دي، فيبقى 100 negative 0 over 20 negative 0، ومنها resistance هتبقى equal 5 ohm. Question number 2. Two conductors of the same material have uniform cross sections. The length of the first conductor is 4.5 meter and the resistance is 6 ohm, while the length of the second conductor is 1.5 meter and its cross sectional area is quarter that of the first. So the resistance of the second conductor is. نشوف مع بعض. هنلاقي ان هو بيقول لي ان الفيرست كوندكتور 4.5 متر والسكند كوندكتور 1.5 متر، ومنها يبقى اللينس بتاع الفيرست كوندكتور L1 equal 3L2. طيب ايه المعلومات التانية اللي مديها لي؟ بيقول لي area is quarter that the first conductor، يعني الاريا بتاعت التاني ال A2 quarter A1، يعني ال A1 equal 4A2. وهنا هنشوف الريليشن اللي عندنا، يبقى R1 ب 6 ohm over R2 equal. ايه الفاريشن اللي عندي؟ الفاريشن عندي في اللينس وفي الاريا. نشوف الريليشن between الريزيستنس واللينس، هنلاقي عندنا ان الريليشن ما بينهم دايركت ريليشن، ولما بتبقى الريليشن دايركت بنقول 1 over 2 equal 1 over 2، يعني ده زي ده، يعني R1 over R2 هتبقى equal L1 over L2، ومنها يبقى L1 over L2 هتبقى equal 3 over 1. نفتكر مع بعض جبناها ازاي. بنقول والله انا عندي ال L1 مضروبة معمولة times 1 وال L2 معمولة times 3، يبقى L1 over L2 بناخد العكس بقى تبقى 3 over 1. طيب نيجي بالنسبة للاريا. الاريا relation between resistance and area is reverse relation، ومنها يبقى أنا عندي ال R1 over R2، قلنا ما دام reverse يبقى 1 over 2 equal 2 over 1، يعني R1 over R2 equal A2 over A1، ومنها يبقى A2 over A1 equal 4 I'm sorry equal 1 over 4، لأن هتبقى هناخد المعكوس برضو، فيبقى A2 over A1 هتبقى equal 1 over 4، ومنها يبقى 6 over R2 equal 3 over 4. نعمل cross multiplication فتبقى ال R equal 6 times 4 over 3 تدينا 8 ohm. Question number 3. In the opposite electric circuit,
the reading of the ammeter A equals. نبص على الاميتر اللي معانا، هنلاقي مبدئيا كده أول بوينت بعد الباتري بتاعتي هسميها A. نمشي مع الكوندكتور بتاعنا، هنلاقي البوينت اللي هنا برضو بينها وبين ال A كوندكتور، فبالتالي هتبقى برضو name A. بعدها resistance، يبقى هنغير، يبقى البوينت اللي بعد resistance هتبقى its name is B. ومنها يبقى أنا عندي 2 resistance، الريزستور بتاعي 6 ohm هتبقى اسمها AB، والريزستور 3 ohm هيبقى اسمها AB. ومادام الاتنين in the same name يبقى هما الاتنين parallel مع بعض. دي أول معلومة. تاني معلومة، هبص على الأميتر بتاعي هلاقيه على اللاين بتاع 3 ohm، مش موجود على اللاين بتاع 6 ohm، وبالتالي يبقى أنا مش عايز التوتال current، أنا عايز بس current of 3 ohm. ومنها هقول والله مادام الاتنين parallel ومتوصلين بالباتري والار سمول ايكوال 0، يبقى البوتنشال بتاعهم هيبقى هما الاثنين ايكوال، واخدين نفس البوتنشال بتاع الباتري، يعني البوتنشال هنا ايكوال 6، ومنها يبقى الاي ايكوال في اوفر ار، ومنها تبقى 6 اوفر 3 ايكوال 2 امبير. Question number 4. The opposite figure represents a part of an electric circuit. If the ammeter reading equals 0, the value of resistor are equals. نبص والله هنلاقي عندنا مادام الاميتر مدينا 0، يبقى البوينت هنا والبوينت هنا وليكن دي A ودي B، البوتنشال ما بينهم equal 0. potential difference أو البوتنشال عند ال A equal البوتنشال عند ال B. ومنها قلنا في الموقف ده امتى البوتنشال، مادام البوتنشال عند ال A equal البوتنشال عند ال B، يبقى يمينك على شمالك هيساوي يمينك على شمالك، يعني الريشيو between الريزيستورز حوالين ال A هتبقى equal الريشيو between الريزيستورز حوالين ال B. يعني نقول 4 over 8 equal 6 over R. ومنها يبقى ال R هتبقى equal 8 times 6 over 4 هتديني 12. Question number 5. Multiple identical resistors of number n. The resistance of each of them is R, are connected together in series. Hence, their equivalent resistance equal X, but when they are connected in parallel, the value of their equivalent resistance becomes Y, so R equals. نشوف كده مع بعض. أنا معايا أكتر من resistance أو أكتر من resistors، النمبر بتاعهم N، كل واحدة فيهم R. لما جينا وصلناهم مع بعض parallel، كانت المفروض equivalent بتاعتي equal X. ومنها طب هم المفروض لما تبقى in series، in series كانت equal X، طب المفروض لما تبقى in series كنا بنقول مادام equal يبقى حاصل ضربهم يبقى NR. تمام. وبعد كده in parallel اللي هي Y هتبقى equal R over N. كلام جميل. كده عندي معادلتين في مجهولين، عندي two variables. تمام. ال R وال N، هو عايز منهم ال R مش يهمه ال N. طب نحسب ازاي؟ يبقى هشوف ال N بتساوي مين فيهم ونعوض بيها في المعادلة التانية. فهنقول والله ممكن مثلا N equal R over Y، على أساس إن احنا نبدلهم مع بعض عادي جدا. ومنها نعوض في المعادلة الأولانية، يبقى الإكس هتبقى
equal r square over y، ومنها يبقى ال r square هتساوي y times x، ومنها يبقى ال r هتساوي root xy. Question number 6. The opposite figure represents a part of a closed electric circuit carrying an electric current of intensity 1 ampere. Then نشوف السؤال بتاعنا بيسأل على ايه، او التشوز بتاعتنا على ايه. والله التشوز بتاعتنا على البوتنشال بتاعت الاكس والبوتنشال بتاعت الزد، يعني voltage of x وvoltage of z. مبدئيا كده احنا عارفين من الرسمة اللي قدامنا ان voltage of y equal 0، ومنها لما نيجي نشوف الدايركشن بتاع الكرنت هنلاقي ان البوتنشال بتاع الاكس higher than البوتنشال بتاع الواي، لان احنا عارفين ان الكرنت بيمشي من البوتنشال الاعلى للبوتنشال الاقل، وبالتالي يبقى نقدر نقول ان ال Vx نيجاتيف 1 امبير times 1.5 ohm equal Vy اللي هي equal 0، ومنها يبقى نقدر نقول ان ال Vx هتساوي 1.5 فولت. طيب نيجي بعد كده نشوف ال VZ، برضو نشوف الدايركشن بتاع الكرنت، هنلاقي ان البوتنشال بتاع الواي higher than البوتنشال بتاع الزد، ومنها يبقى الواي بزيرو نيجاتيف 1 امبير times 2.5 فولت. ده كده بالنسبة للريزيستور بتاعتي. اجي بعد كده اشوف عندي باتري، الباتري الدايركشن بتاعها in the same direction of the current، وبالتالي يبقى هحطها بالبوزيتيف، يبقى plus 2 فولت equal VZ equal VZ، ومنها يبقى 1 times 2.5 هتديني 2.5 فولت بالنيجاتيف، لأن عندي 0 نيجاتيف 2.5 plus 2 هتديني نيجاتيف 0.5، ويبقى ال VZ equal نيجاتيف 0.5 فولت، وبالتالي يبقى الاختيار الصحيح اللي عندي نمبر دي 1.5 نيجاتيف 0.5. Question number 7. In the opposite electric circuit, when the switch S is closed. نبص كده مع بعض على switch S هيحصل ايه لما يتقفل. أول هام أنا عندي ال R3 كانت كانت in series مع R1. لما نيجي نقفل السويتش S هيبقى ال R3 in parallel مع ال R2، وبالتالي يبقى الفولتميتر أو معنى أصح ال equivalent resistance بتاعة ال R2 مع ال R3 هتقل معايا decreased، ومادام هيحصل لها decreased يبقى البوتنشال بتاعها هو كمان decreased، وبكده يبقى الريدنج بتاعت الفولتميتر هيحصل لها decreased. يبقى دي أول حاجة كده decreased. طيب نيجي نشوف الأميتر. لما نشوف إن ال R2 مع ال R3 الإيكوفالنت بتاعتها هيحصل لها decrease بالنسبة للريزيستنس، يبقى معناها إن التوتال ريزيستنس بتاعتي هيحصل لها هي كمان decrease، ومنها يبقى التوتال current هيحصل له increasing، وما دام التوتال current increasing يبقى الريدنج بتاعت الاميتر هتبقى increased، وبالتالي يبقى انا عايز decreased في الفولتميتر و increased في الاميتر، فهتبقى number B. the reading of voltmeter decreases and the reading of the ammeter increases.
Question number 8. If you have a set of electric resistors, each of them 6 ohm, what are the number of these resistors and the method of connecting them together between the 2 points X and Y to let an electric current of intensity 1.5 ampere pass through the circuit. نبص على السيركت بتاعتنا، هنلاقي عندنا إن ال VB equal 12 فولت، وإحنا عايزين ال current 1.5، ومنها يبقى ال R dash المفروض تبقى equal 6 over 12 over 1.5 هتبقى equal 8 ohm. نشوف معانا بقى ايه الريزيستنس اللي معانا. ماشي، عندي resistance between أو resistor between X وال Y، وعندي resistor 5 ohm، وعندي resistor 1 ohm، وبالتالي يبقى ال R X Y هتبقى equal 8 negative 5 plus 1 equal 6، وبالتالي هتبقى equal 2. طيب إذا كانت الريزيستنس الواحدة 6 أوم، يبقى معنى ذلك إن أنا عشان أحقق منهم 2 يبقى أنا محتاج أوصلهم مع بعض in parallel، وبالتالي عشان أحقق ال 2 أوم يبقى محتاج ال N بتاعتي هتبقى ب 3، بحيث إن يبقى R over N، R ب 6 و N ب 3، 6 over 3 equal 2، ومنها يبقى الاختيار بتاعي 3 resistors in parallel. Number B. Question number 9. 3 copper wires X, Y, and Z have lengths of 1 meter, 4 meter, and 2 meter, respectively. If the cross-sectional areas of these wires are equal, which of the following graphs represents the ratios of their resistance؟ نبص على الجرافز بتاعتنا. أول حاجة أنا عندي دلوقتي relation between اللينس والريزيستورز. الريليشن بتاعتي بتكون دايركت، وبالتالي يبقى المفروض إن كانت الريشيو ما بينهم من حيث اللينس 1 to 4 to 2، برضو محتاجين إن الريشيو ما بينهم من حيث الريزيستورز تبقى 1 to 4 to 2. مين اللي محقق لي الموضوع ده؟ هلاقي عندي هنا، هبص على نمبر سي، هلاقي الاكس واخدالها مربع واحد 1 سكوير، الواي واخدالها 4 سكويرز، الزد واخدالها 2 سكويرز، وبالتالي تبقى 1 to 4 to z، ومنها تبقى نمبر سي. Question number 10. In the opposite figure the value of VB is. نشوف مع بعض على حسب كيرشوف. أول حاجة كيرشوف first law. نبص على point A، هنلاقي إن الكارنت اللي داخلها 2 أمبير، خارج منها 2 currents، واحد فيهم 1.5 أمبير، والتاني اللي هو داخل على الريزيستور 4 أوم، وبالتالي هتبقى 1.5 أمبير. تمام، يبقى الكارنت هنا هيكون 1.5 أمبير، عشان نجمعه مع ال 0.5 يدينا 2. تاني حاجة نشوف مع بعض الدايركشنز هنا. تمام، هتلاقي أول حاجة معانا ال VB in the same direction، وبالتالي هنحطها بالبوزيتيف VB equal. نشوف مع بعض هنلاقي الكارنت ماشي في نفس الدايركشن برضو. معانا 2 resistors، أول واحدة 4 times 1.5 هتدينا 6 فولت، بلس عندي برضو 2 times 3 هتديني 6 فولت، ومنها يبقى ال VB هتبقى equal 12 فولت.
Question number 11. In the opposite electric circuit, when the switch K is closed, the reading of the voltmeters V1 and V2 becomes 9.6 volt and 7.2 volt respectively. Then the values of the internal resistance of the two batteries R1 and R2 are respectively. نشوف كده مع بعض هنلاقي إن الباتريز اللي موجودة في السيركتس اللي معايا in opposite direction، وما دامت in opposite direction يبقى معنى ذلك واحدة فيهم هتكون تشارج والتانية discharge. الهاير فولتيج اللي هي V1 12 فولت هتبقى discharge، واللور فولتيج اللي هي 6 فولت هتبقى charge case in charge case. تاني معلومة عندي، لو أنا عايز أشوف ال V الموجودة، الفولتيج اللي موجود أو البوتنشال الموجود على ال R اللي هي 1 أوم اللي قدامي، هلاقيها equal V1 negative V2، يعني VR equal V1 negative V2. في نفس الوقت المفروض إن هي equal IR اللي هي total current في الريزيستنس بتاعتي اللي هي 1، يبقى 1 times I equal I، ومنها ال I هتبقى equal V1 negative V2. V1 زي ما قلنا 9.6 negative 7.2 ومنها يبقى الكرنت هيكون equal 9، يبقى 9 نيجاتيف 6 يعني 2.4 أمبير. ده كده التوتال كارنت. ومنها بقى نشوف مع بعض، انت عندك هتقول والله ال V1 المفروض ان هي discharge، يعني هتساوي ال IR، يعني هتساوي بسم الله الرحمن الرحيم ال VB negative IR، يعني ال V1 المفروض تبقى equal VB negative IR، ومنها يبقى ال IR هتبقى equal ال VB negative V، يعني 2.4 times ال R small هتبقى equal 12 negative، معايا ال V1 كانت عامل 9.6، ومنها يبقى ال R هتبقى equal 2.4 equal 12 negative 9.6، ومنها يعني ال R هتبقى equal 1 أوم، لأن 12 negative 9.6 هتدينا 2.4، فتبقى 2.4 over 2.4 equal 1. طيب نشوف بقى ال V2. ال V2 المفروض إن هي in charge case، وبالتالي هتبقى ال V2 equal VB plus ال I في ال R، ومنها يعني ال I في ال R هتبقى equal V2 negative ال V، هتبقى نيجاتيف ال V2 نيجاتيف VB، يعني أنا عندي ال I في ال R اللي هي 2.5 times ال R small طبعا R2، ومنها يبقى هنقول هنا R1 وهنا R1. تمام، المفروض تبقى equal ال V2 اللي هي 7.2 نيجاتيف ال VB اللي هي equal 6، ومنها يبقى ال R2 هتبقى equal 7.2 نيجاتيف 6 over 2.4. معلش يا جماعة،
2.4. 7.2 نيجاتيف 6 يعني 1.2 over 2.4، يبقى ال R2 هتبقى equal half 0.5 أوم. ومنها يبقى التشوز بتاعي هيبقى 1 أوم و 0.5 أوم اللي هي نمبر دي. Question number 12. Which of the following graphs represents the relation between the reading of the voltmeter and the value of the resistance taken from S؟ والله لما نيجي نشوف في السيركت اللي قدامنا هنلاقي الانترنال ريزيستور بتاعة الباتري equal 0، ومفيش عندي أي ريزيستورز تانية موجودة غير الريزيستورز اللي هي parallel مع الفولتميتر، وبالتالي يبقى الريدنج بتاعة الفولتميتر هتفضل هي الريدنج بتاعة الباتري، مش هتفضل هي الفولتج بتاعة الباتري، مش هتتغير مهما غيرنا في الاس، وبالتالي هتبقى constant relation بتاعتي اللي هي نمبر دي. Question number 13. Three identical resistors, each of value 24 ohm, are connected in different ways. Hence, the following choices represent the possible values of their equivalent resistance except. أول حاجة نبص مع بعض إيه الإيكويفالنت اللي ممكن تطلع معانا. لما نبص قدامنا هنلاقي فيه 36 وهنلاقي فيه 20 وهنلاقي 16 وهنلاقي 8. بالنسبة لل 8 ممكن تطلع معانا بسهولة جدا لو عملنا ال 3 resistors اللي معايا in parallel، فهتبقى 24 over 3 equal 8. يبقى ال 8 ممكن تطلع معايا. طيب الحاجة التانية اللي أنا ممكن أخلي 2 resistance أخليهم مع بعض in parallel، فيبقى 24 over 2 equal 12، وأخلي معاهم واحدة in series، فيبقى زي ما احنا شايفين كده 2 parallel ومعاهم واحدة series، فيبقى دول كده مع بعض عاملين 12 plus 24 هتديني 36، يبقى ال 36 هي كمان معايا. الطريقة التالتة إن أنت ممكن تعمل 2 resistors in series ومعاهم واحدة in parallel، فيبقى عندك اللي فوق 24 times 2 equal 28، واللي تحت معاك هتبقى 24، ويبقى حاصل ضربهم على حاصل جمعهم times over add، فيبقى انت عندك كده 24 times 48 over 24 plus 48. نيجي نحسب هنقول 24 plus 48 لو قسمناها على 24 هتدينا 3، يبقى 24 over هنا 1 هنا 3، ويبقى 48 over 3 equal 16 as I think exactly right 16. يبقى كده 16 هي كمان هتطلع معايا، وبالتالي يبقى مش فاضل غير ال 20 هي اللي ما ينفعش تطلع معايا. Question number 14. The cross-sectional area of the cylindrical rod is 3 centimeter square and its resistance is 5 ohm. تمام، يبقى الاريا بتاعته هتكون 3 والresistance 5. It has been drawn uniformly until its cross-sectional area becomes 0.75 centimeter square, so its resistance becomes. طيب نشوف كده مع بعض ايه اللي حصل معانا. هنلاقي ان الاريا بتاعته بقت 0.75
وكانت الأول 3 over 0.75 equal 4، يعني قلت للكوارتر بقت الربع. في الحالة دي يبقى اللينس بتاع السلندر هيزيد 4 times، increased 4 times، فيبقى عندي الاريا نزلت للربع، وبالشكل ده يبقى الريزيستنس هتزيد increased 4 times، وفي نفس الوقت اللينس زاد ل 4 times، تمام، وبالتالي برضو يبقى الريزيستنس increased كمان 4 times، ويبقى 4 times times 4 times equals 16، ومنها يبقى الريزيستنس بتاعتي هتبقى equal 5 times 16 equal 80. 5 times 10 50 times 5 times 6 30 equal 80. That's right. Number A.